给他解药。所以分我管理你吧。والتين والزيتون وطوب سينين وهذا
الْأَحْزَانِ تَحْوِيمٌ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم الله العظيم أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد لي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد لي ويميت وهو على كل شيء قدير الله أجبنا من النار اللهم أجبنا من النار اللهم أجبنا من النار اللهم أعوذ السلام منك السلام وإليك يعود السلام علينا ربنا السلام وأرمنا الجنة لا مصر فلا وتوفنا ودع عليك يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرا حمدا يوافي نعمة الكافية مذلة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال مكانه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والأبد وتقربنا بها جميع الحيات وترفعنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها منك على الدرجات وتبلغنا بها بقرائب الحياة على الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجل والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من ربة الدين وصحب الرجال اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من وسخطك والنار
اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء والله برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ربنا منا اخواننا التامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا الى يوم القيامة انك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا لاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا الا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء ضرا ويبسا الخولى والغلا والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالارض ولا بالسماء وهو السميع العليم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فارحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.